قباصة الأطفال البناتية كلش حلوة. شوفوا جمال هاي القمصانة شقد حلوة لطيفة. طبعا تكون لفة مثل ما تشوفون بسعر 34 وربع فقط. متوفرة بيها هذا اللون الثاني، طبعا باقي منها قطعة واحدة بس. شوفوا جمال هاي الجاكيتات الجنز اللي تكون بهالشكل بسعر 22 ونص فقط. شوف هذا الموديل الثاني شلون شغلات حلوة ولطيفة لأطفالكم. بعض الرسومات اللي موجودة على الجاكيتة كلش حلوة، موجودة بيها القياسات اللي انتم طالبينها. واللي يحبون هيك اشياء البيبسي وينكم؟ تعالوا شوفوا هذا الفراش البيبسي كلش حلو لطيف. طبعا متوفرة بين قياسات، والقمصلة الجلد بعد جمالها ترى تجنن هاي القمصلة كلش حلوة. متوفرة بها باللون الوردي وموجود بها باللون الاسود. اكيد متوفرة قياسات اطفالكم وباسعار مختلفة. شوفوا هاي الجاكيتة حبيتها حلوة هواية كلش حلوة بها الوان، يكون سعرها 22 ونص فقط. طبعا متوفرة هاي القمصلة، شوفوا شكلها شلون يكون كلش حلوة ولطيفة، راح تستفادون بها اطفالكم خاصة بالمدرسة. وبعد هواية اشياء حلوة وصلت مع الجمال. شوفوا شقد حلوة وراقية هاي القمصلة تجنن. متوفرة بذنيك الالوان اللي معروضة قدامكم، تعالوا واختاروا اي لون يعجبكم ويناسبكم، اكيد القياسات كلها متوفرة.